مبروك عيدكم. مبروك عيدنا وفرحنا، مبروك عيدنا وفرحنا، وعم على حباب جمعنا، على حباب جمعنا. إن شاء الله ربي يخلينا فرحين كل يوم. مساء الخير، مساء النور عليكم يا البنات. صحة عيدكم، تعيدوا بالصحة والهنا حبيباتي. ان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم ان شاء الله الصيام، القيام، صالح الاعمال. ان شاء الله تكونوا مهنيين وتقابلكم هذا الفيديو وانتم ب moral شباب. ان شاء الله تكونوا فطنتوا شوية من العيا تاع رمضان. وش راكم؟ توحشتكم. جيتكم بالفيديو تاع العيد، جيتكم شوية retard، الله غالب ما قدرتش ندير لها المونتاج البنات. بصح نشارك معكم كل حاجة عشتها في هذا العيد. حسيتو عيد مختلف على العياد اللي فاتوا، ما على باليش est-ce que غير انايا ولا نتوما تاني. قولوا لي في les commentaires est-ce que حسيتوا بالبنه تاعو. انا حسيت لها ولا غير صراحة، surtout ال premier jour حسيت لها، حسيت باللي voilà شغل مازالت البركة. حنا اللي نقولوا ما راحت البركة وراحت البنه تاع العيد وراح وراح وراح، مازالها ولا باس عليها. وانتوما دوكا حطوا les commentaires، confirmiw لي هاد الحاجة est-ce que كاينه منها ولا لا لا، est-ce que حسيتوا بالبنه تاع العيد هاد الخطرة ولا لا لا. هنا البنات ليلة قبل كنت déjà سيقت كامل الدنيا كيما شفتوا في اول فيديو، كنت فحفحتها. انا كنت حاسه بلي العيد بالجمعة، كنت سقسيت صحاب الانستغرام تاني la plupart قالوا لي الجمعة. donc هنايا في الليل كامل حكمت، كنت يعني خلاص دوشت وجدت روحي، درت شعري وجدت حوايجي، حوايج البنات، الزوج، كلش. من بعداتيك جيت هنايا جبت الماعن تاعي ستيكيتهم، اللي تغسل تغسل، تستيكا تستيكا، وهي رايحة. الكاطو ما كنتش حنقدر نستفو، يعني شفت بزاف ناس ستفوه في الليل، انا ما نقدرش نستفوه parce que la plupart ديال les gâteaux دياولي جاي فيهم la crème الداخل، donc لازمت لهم frigidaire، sinon خاف يذوبوا كيما كاطو تاع الشيكولا كيف كيف. وحنايا سخن الحال عندنا، قولوا لي est-ce que العيد جاكم سخون ولا الحال شباب؟ parce que حنايا هنايا في بسكره راهي سخانه موت، on dirait رانا صيف صيف، يعني تقلب كامل الحال. سبحان الله واش نحكي لكم، والله غير كاين هنا حتى ناس اللي شعلوا déjà ال climatiseur. قولوا لي نتوما est-ce que شعلتوه ما شعلتوش، عندكم سخانه عندكم برودة؟ يا اختي احكوا لي في les commentaires، قولوا لي اخباركم، انا راني نشارك فيكم معاكم في الفيديو. نتوما ماذا بيا راكم خياتي، نعرف عليكم، نعرف واش من ولاية، واش تقاليد، واش درتو واش ما درتوش. هذه هي البنات. هنا استفت قلت لكم معناتي باش نديهم نحطهم. وش نقول لكم البنات، دائما هذيك قد ما تكوني زعما organisé تي روحك وكلش ومن بصح ليلة العيد سبحان الله تجي فيها واحد la charge، يعني نظن بلي كامل جازت عليكم. ودوكا سمعوا تشوفوا مع صباح ربي كيفاش هذاك الصوت الجميل. وش نقول لكم يا البنات، ليلة العيد جاب لي ربي كاع الجزائريين ما يرقدوش، انا ما قدرتش نرقد كيما عييت نسي نرقد ما قدرتش. الفرحة تاع العيد وحدها سبحان الله، واجمل حاجة فيها انك تسمعي هذوك التكبيرات مع صباح ربي. يا عمري يا عمري، اجمل حاجة نحبها vraiment. كيما راكم تشوفوا هنايا انا من 6 تاع الصباح حطيت الكاطو، بديت نوجد يعني قبل ما ندير قهوة حليب، parce que انا نستنى حتى الزوج الكريم يجي من الجامع باش نستقهواو. donc بديت قبل، عاودت شوفوا malgré كنت مسحت في الليل ومفحفحه داري ومسيقتها وكلش، بصح هكاك والصباح عاود جوزت هذاك النشاف. سبحان الله تقول فينا هذيك الدودة يا اختي، هذاك النشاف تقول كاتبين عليه ما على باليش في livret de famille، ما تقدريش يعني كل دقيقة لازم نجوز. l'essentiel جوزت. وهنايا جيت راني عباكم هنا مانيش حاكمه، راني نستف في الكاطو الفوق. هاد الفواره فيها ثلاث تبيسيات، يسمى ما انتبهتش بلي مانيش نصور لكم الفوقه كاش راني نستف في البقلاوه. l'essentiel قلت لكم بديت قبل، يعني جوزت نشاف وحطيت الكاطو تاعي كان في ال frigidaire، parce que قلت لكم معمر ب les crèmes، يعني كاين بزاف des modèles اللي فيهم la crème. وما حبيتش نحطو ليلة قبل ولا، يعني حبيت نخليه في porte-manger هكا ما يبس ما يحون ما يزول. parce que علاش سخانه سخانه، خفت البنات سخانه يدوب تفسد la crème هذيك، وين على بالي انايا. هذه هي هاد الكاطو هذا كنت ما شاركتوش معكم parce que ماشي انا اللي خدمته البنات، هذا كنت كومونديتو. دوك تشوفوا الكاطو اللي كومونديتو كامل، كاين هذا وكاين زوج انواع واحد اخرين. صراحة هذه كانت بعثت لي la box يا ربي يومين، ماشي يومين، كاش 5 ايام 4 ايام قبل العيد. شاركتو sur انستغرام، بعثت لي هكا الحلوة تاع العيد حبه حبه من كل موديل خدمته في les commandes ديالها. شاركتو مع les abonnés، قلت لهم باللي بزاف بنين. يعني انا كي نقول لكم حاجة روحوا عينيكم مغمضين، والله يا البنات غير ما يهمني والو قد المصداقية ديالي. كان ما عجبنا قلت للزوج واش رايك نجيبو حبيبات حبيبات برك، parce que كنت درت انا على بالكم صابلي، درت gâteau chocolat ودرت هذاك تاع كحلوشي، تما قلت فيها البركة، mais tellement بنين وحاجه بالطبع والشان. قلنا ولا غير نجيبو حبيبات برك، يعني ما كومونديتش quantité ولا غير شوية شوية برك البنات. هنا جبت هذا تاع القارص ينحي الغمة مع السخانه، شتي كي تاكلي حاجة هكاك باردة وفيها القارص وكلش كيفاش، parce que كان في فريجيدير يسمى بارد ومن بعد تيك سخن. l'essentiel ستفت كامل الكاطو ديالي. جبت تاني كومونديت عليها هذا وهذاك تاع مكسرات، وكومونديت عليها تاع قطيفة voilà هكا يقولوا لها. sinon البنات حبيت بما انه انا نستف الكاطو حبيت نقول لكم العيد راهو خلاص وكلش خلاص. على بالي بلي بزاف منكم قنطوا ما شاوش حوايج العيد، كاين اللي ما لحقتش دارت حلوة العيد بصح ما شراتش لولادها لبسه العيد، كاين اللي شرات وما دارتش الحلوة، كاين اللي شرات لولادها وهي ما شراتش ليها وهي رايحة. يعني على بالي بلي بزاف منكم كل وحده كيفاش جوزت العيد ديالها. ما تقنطوش البنات، ان شاء الله العيد الجاي راهو كيما يقولوا دوك غمضوا عينيكم افتحوا، ان شاء الله اذا كنا من حيين تلقاو العيد الكبير راهو الحق. راكم تشوفوا باللي المواسم راهم يلحقونا واحد مرخوه واحد مرخوه، وماذا بيا هاد الخطرات وجدوا رواحتيكم مليح مليح. c'est-à-dire الراجل وحده ما ولاش يقدر البنات، شهرية وحده ما ولاتش دير والو، راكم تشوفوا كلش غالي. قبل والله العظيم يعني كيما les escalopes كيما الدجاج كيما هادو ياكلهم الزوالي معانا، يعني يقدر يجيب شوية طراف هكا، كون يجيب غير 20 25 الف سكالوب تجيب له هكاك طريفات. دوكا يعني الدجاج راهو ما نهضروش، سكالوب راهو 95 الف. يعني الحياة والمعيشه راهي غالية غالية غالية، يعني فوق ما تتصوروا. alors لا اللي عندهم تربيه الحليب على les couches هكذا، يعني يا حليل يا حليل على هذه البنات. انا دوكا خلاص يعني بعد ما خلاص العيد ديروا bien في بالكم راح récupérer الخدمة ديالي. الخدمة ديالي كنت هضرت لكم عليها قبل العيد، والله العظيم يا البنات غير شوفوا من اجمل الحاجات اللي دخلت فيهم، ما نكذبش عليكم. وانتم في ميسكم لو كان جات حاجة ما فيهاش دراهم وماشي حاجة حليليه وماشي حاجة اللي تليق بيا لو كان راني دخلت لها. شوفوا هنا كاش خرج الصالون تاعي، قولوا لي واش رايكم، ما يعطوني رايكم، حطوا دوك les commentaires parce que تنساو من بعد تنساو. قولوا لي في les commentaires واش رايكم، est-ce que عجبكم الصالون هنايا. la dernière fois كي شاركتكم بزاف قلتوا لي واقي 90%، قلتوا لي هنايا جا خير وخير وخير وجا مشروح مع هذاك ال balcon et tout يدخل هذيك الشميسه. صراحة صح حتى انا عجبني هنايا، عجبني بزاف هنايا. وراني كي خلاص العيد دوكا خلاص غلقتو، والله غير الماعن مازال ما رجعتهمش لبلاصتهم. نتوما زعما كملتوا راكم شاطات à ce point parce que انا déjà رانا بدينا في الصابرين، يعني البارح كان الزوج الكريم صايم يسمى، عاود لقيت روحي عاود وليت للشربه البوراك كدا منا ما لحقتش صراحة. ربي يتقبل ان شاء الله، ويعني يعطيكم الصحة كاع اللي بديتو الصابرين من دوكا. قلت لكم هاي ليك الحلوة تاعي قدامكم، قولوا لي واش رايكم، جاو شابين، جات شابه الطابله ديالي درتها simple البنات، درت غير شوية تاع jus شوية تاع لاتاي وفيها البركة و l'essentiel الماء و l'essentiel في صله الرحم. هذه هي البنات. قلت لكم هاي ليك لبستي تاعي دوك تشوفوني لابستها. قلت لكم اللي راهي حابة تخدم معايا وحابة توجد للعيد الكبير معايا وانا اللي نعاونكم، انا كاني نقول لكم نعاونكم صح نعاونكم. والخدمة هذه غير من الدار يا البنات، تقدري تدخلي في السمانه، يعني تخلصوا معايا اسبوعيا، كل سمانه تدخلكم خلصتكم، soit 2 ملايين soit 4 ملايين soit 7 ملايين، على حساب انتي واش اخترتي، يعني انتي حره. وان شاء الله ديروا شحيحة معايا وما يجي يلحق العيد الكبير نحطوا فيديو كيف كيف نشاركوا كامل الخلصات ديالكم. يا اخي راني شحال من خطره نشارك معاكم كيفاش راهم يخلصوا معايا، يعني راهم يخلصوا خلصات بزاف شابين، يحمدوا في ربي الليل ونهار اللي عرفتهم بهاد الشركة، parce que هاد الشركة راهي جزيريه البنات، يعني شركة تاع الجزائر كلش كيما يقولوا ما عندكش كاع منين تخافي، عندها المركز تاعها، on sait jamais راجلك يقول لك وين جاية وين كذا، عندها المركز ديالها، منها ولادك يتنفعوا، راهم جاية كيما نقولوا وقت اللي صحاب ال BEM يجوزوا، صحاب الباك، المراجعة، يعني فيها بزاف عفايس شابين. وريت لكم لبستي، قولوا لي واش رايكم. شوفوا انا شريت جبه خفيفة هكا للعيد، بصح شريت لبسه تاع البرا هي اللي كانت غالية، يعني اللي نروح بها دار شيخي دوك تشوفوها هي اللي شريتها شوية غالية، donc سييت اني نوازن، كنت يعني شفتها عجبتني شريتها. هنا راني ندير لهم في الطعام، تشهى هو قال لي طعام، انا كنت حندير شخشوخه، انا يدير شخشوخه، نتوما قولوا لي واش درتوا، طعام رشته ولا شخشوخه؟ كتبوا لي في les commentaires مع الولاية ديالكم هكا نعرفوا تقاليدكم. هذه هي البنات كانوا جاوني الواساتي، واش نقول لكم عجبني بزاف الحال. علاش عجبني هذا العيد؟ parce que العيد اللي فات ما قعدتش في داري، رحت قباله دار شيخي، تما في داري ما حسيتش هذوك الاجواء 100%، mais هاد الخطرة لا، هاد الخطرة جوزنا في داري قبل، جاو لعندي قصرنا لوسي الواساتي كامل جاوني الحمد لله يا ربي يعطيهم الصحة. ومن بعد كملت تم لبسنا ورحنا دار شيخي، يعني هنا رحنا نغافروا la famille، يعني رحنا مع شيخي tout، صح جاز بزاف حلو الحمد لله يا ربي. ان شاء الله دائما تكون كاينه صله الرحم، وربي يخلي جميع كيما نقولوا خاوه لبعضاهم la famille، ويصفي القلوب، surtout القلوب يا البنات. هنا سيت شوية نوريكم لبستي، بصح ما قدرتش مع بناتي يجوا، ما قدرتش. ان شاء الله نوعدكم نعاود كي نعاود نلبسها نعاود نصورها لكم. voilà البنات، كانت هذه la vidéo تاعي تاع اليوم. اذا راكم مهتمين تخدموا معايا راح نبداو من اليوم ان شاء الله، نخلي لكم groupe واتساب في التعليق الاول، ادخلوا له يا البنات، وان شاء الله تلقاوني انايا حنفهمكم وفهمكم كامل تفاصيل الخدمة. والله يبارك حتدخلوا منها كنوز كنوز، وراح ان شاء الله من العيد الكبير توجدوا اللبسه الكبش كلش كلش، وربي يقدرني ان شاء الله. ما عليكم غير تدخلوا في الرابط الاول. سلام.